عسلامة عسلامة. اليوم باش نعملو صدر. هذا اصل الصدر يجي من غير اللحم. شنو نستحقوا للصدر احنا هذايا نتاعنا؟ نستحقوا كالعادة الزيت زيتونة، 4 مغارف كبار زيت زيتونة. نستحقوا كيف كيف 3 مغارف سميد هذاك متوسط، 3 مغارف كبار. نستحقوا احنا ال démarrage نتاعنا راهو بالثوم، نستحقوا 4 5 سنينات ثوم. كيف كيف نستحقوا مغرفة كبيرة tomate concentrée، طماطم معجونة. كان تحبوا تعملوا مغرفة ممسوحة اعملوا مغرفتين. نستحقوا كيف كيف مغرفة صغيرة هريسة عربي، مغرفة صغيرة أقل من مغرفة صغيرة، شطر مغرفة، معناها شطر مغرفة، شطر مغرفة فلفل زينة، شطر مغرفة فلفل أكحل، شطر مغرفة ملح على خاطر عنا الكبار والليمون، شطر مغرفة كركم، تنجموا تعملوه راهو الكركم، شطر مغرفة تابل وكروية، تابل وكروية. عنا كيف كيف 3 قرينات فلفل برعبيد، قرينات جويدين هذوما تنجموا راهو تستغناو عليهم هذوما. وعنا الكبار، وعنا الليمون، وعنا النعناع هذايا المحتحت، نعناع محتحت هذايا. نبداو توا نركبو طنجرتنا. شعلت الطنجرة على الغاز باش نحط توا الزيت. بسم الله. كما قلت لكم 4 مغارف كبار زيت زيتونة، خليها تسخن شوية. توا عندي سنينات الثوم، نخلطو شوية، خليوهاش للي تتحرق معناها. خلطو كيكة دقيقة. توا نحطو المغرفه الكبيرة طماطم، طماطم concentrée. اذا كان قلت لكم تستعملوا المغرفه ممسوحة حطوا 2 مغارف ممسوحين. توا باش نحطوا مغرفه الهريسه كيف كيف. انا راني نوفي شوية. قلها كيكة. قلها كما تشوفوا هكاكا دقيقتين 3. وتوا نطفيها بشوية ماء. بسم الله. هذه نتاع 2 كيسان ماء هكاكا. أكلة اليوم كما قلت لكم نقولوا لها صدر فيسع فيسع تطيب. مرقتها كما تشوفوا 2 كيسان ماء، خليها تبقبق شوية. احنا يلزمها الطماطم يلزمها تنحي القروصيه نتاعها. خليها تغلي 5 دقائق ونرجع لها. توا كما تشوفوا خرجت الزيت نتاعها، قرت زيتها. باش نكمل نفوح. بسم الله. باش نحط الملح راهو اقل من مغرفه صغيرة. نحط الفلفل الزينة، فلفل اكحل، شوية الكركم، تابل والكرويه، كلهم هذوكم شطر مغارف الصغار. زيدها شوية ماء، خليها تتشبع بالفاح نتاعها. باش نغطيها توا ونخليها هكاكا 5 دقائق اخرين. توا ديما كما قلت لكم عندي الماء بحذايا سخون باش نمرق توا. هكاكا الكل في الكل 1.5 لتر. راني عملت حكار نتاع 4 5 من الناس هكا هاو راهو. خليها توا نستناها تغلي بالكدا. entre-temps انا قطعت الليمه، اما خليت منها راهو ظهرت لي كبيرة برشا. donc هذيا طر ليمه تزيد شوية. بسم الله. توا باش نحط الليمون والكبار. هذايا الكبار نتاع 20 كيكة غرام. هذايا الليمون ومعاه شوية فلفل برعبيط. هما راهو يعملوها حارة باش نحي البرودة. وتوا باش نحط السميد نتاعي ونقعد نحرك فيه. بسم الله. كما قلت لكم 3 مغارف. نقعد نحرك فيه. مازال في الاخر كانش النعناع. خليه هكاكا 15 دقيقة يغلي. اما راني ما نوقفش حتى حريك، نقعد ونحرك 15 دقيقة وما ياخوش برشا وقت كما شفتوا. ال 15 دقيقة يلزمها تقعد تطيبهم راهو السميد نتاعنا باش يطيب بالقدا وباش ما ينفخناش كروشنا. النعناع الشايح كنقصت عليه الغاز. دقيقة من زمان، دقيقة بركة ونطفي. هذا هو الزر هكا هو. نطفي توا ونصب عليه. نسلم على اولاد الكل، نسلم عليهم الاولاد. فما اولاد طلبوا مني الاكلة هذه، هي اكله تجي في رمضان، فاوحه على الاخر وبنينه على الاخر. راهي الصدر نتاعنا نتاع تونس.